Oil ليبيا. Pour l'instant ما رانا لا في طرابلس لا والو، رانا في الشمال افريقيا، رانا في المغرب مدينة طنجة. راكم تشوفوا بلي الشركة تاع ليبيا راهي هنايا normal، حاجة عادية. يعني الاقتصاد في الشمال افريقيا يقدر يدار من موريتانيا، المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، ما عندنا حتى مشكل. راكم تشوفوا الشركة الليبية في المغرب normal، حاجة عادية. لا بغينا نشوفوا هنا سوناتراك هنا في طنجة في المغرب، بصح ما كاين سوناتراك، كاين ولا نفطال، كاين اويل ليبيا برك. شفتوا ولا لا؟ الاقتصاد لازم نديروه في الشمال افريقيا ان شاء الله. على بالكم نحكي لكم دوكا على طنجة شوية. طنجة فيها راكم تشوفوا بعينيكم فيها السياح. هنا رانا بعضهم في هذه المنطقة هذه فيها السياحة، فيها مارينا شابة هنايا. Donc c'est une magnifique marina ici à Tanger. Voilà, c'est magnifique. Et surtout donc حنا في طنجة واش كاين؟ كاين ال port هو الاول في افريقيا ومكلاسي 45 في العالم، يسموه Tanger Med، Méditerranée، البحر المتوسط. هنا ما كان لا بترول لا غاز والو، كاين الفوسفات هذه الصح، بصح هنايا خدموا وكاين 800 شركة هنايا في هذه المنطقة هذه. Donc il y a 800 entreprises و le chiffre d'affaires 6 ملاير ونص دولار. راكم تسمعوا؟ 6 ملاير ونص دولار، 6 milliards et demi de dollars. يعني c'est à peu près راكم تشوفوا par exemple البلاد راهي تربح مع الغاز والبترول 40 مليار دولار هنايا اي في طنجه برك، مدينة صغيرة pourtant، ماشي كيما دار البيضاء، كازابلانكا ولا رباط. هذه يسموها طنجة، يعني on va dire c'est la cinquième ville du Maroc à peu près، premier port d'Afrique. راكم تسمعوا؟ Normalement في Alger، normalement Alger ما شاء الله، normalement ال port الاول في افريقيا هو الجزائر عاصمة، بصح لا، راكم تشوفوا بعينيكم c'est Tanger. طنجة يخدموا يتخدموا، عندهم بزاف les défauts المغاربة، بصح هما عندهم une qualité، travail، يخدموا ونقاوه ونظافه كي دايرة ما شاء الله. شوفوا بعينيكم، راكم تشوفوا هذه la marina هذه تاع طنجة. Voilà, magnifique marina, propre, moderne. راكم تشوفوا طنجة Marina Bay. Voilà، دوك نكبر لكم شوية، hop، voilà طنجة Marina Bay. Voilà, c'est vraiment magnifique. Voilà, c'est tout propre. Voilà, راكم تشوفوا بعينيكم، ما راناش في الماريكان ولا تقولوا هذا راه يشكل علينا، راه يورينا ماريكان ولا سنغافور ولا ماليزيا. رانا عند جواريدنا، ماشي بعاد، ماشي بعاد. على بالكم قبضوا الطيارة وتجوا لي هنا، ماشي بعيد. Alger Casa، Casa en plus كاين عندهم TGV. Bon، عندنا train شباب يسموه Alstom، OK، هذاك train شباب، بصح هما دوك عندهم TGV بين كازابلانكا وطنجة، ومن بعد بغاو يديروه فاني، بغاو يديروا فاني، يخدموا فاني من كازا حتى لمراكش. راكم تشوفوا بعينيكم، voilà ça travaille. Voilà، شوفوا بعينيكم، c'est tout propre, tout magnifique. Voilà, on n'est pas aux États-Unis، ما رانا لا في ميامي لا في سان فرانسيسكو لا في لوس انجلوس، رانا بلاد مسلمة أمازيغية عربية كما بغيتو. Voilà طنجة، وراكم تشوفوا كما قلت لكم، نزيد نعاود لكم، شركة ليبيا اويل ليبيا، يعني بترول تاع ليبيا راهي هنايا normal، وعندها les stations هنايا عادي. حنا رانا باغيين، كنا باغيين نشوفوا نافطال ولا سوناتراك هنايا في المغرب، حاجة normale عادية ما فيها والو. وراكم تشوفوا les bateaux de croisière فاني. Voilà, vous voyez. Voilà، شوفوا بعينيكم وشوفوا نقاوه، surtout نقاوه. راكم على بالكم بلي كاعات ما كاش في الارض، y a pas un papier par terre، ça fait plaisir. ها شوفوا بعينيكم. Pourtant عندنا البحر المتوسط كيف كيف، ها la mer Méditerranée كيف كيف. Voilà شوفوا بعينيكم. Voilà, et c'est magnifique. Voilà، على بالكم واحد كيعكر لازم يشوف بعينه برك ويدير مقارنة، يدير la comparaison. شوفوا بعينيكم. شوفوا بعينيكم، c'est magnifique. Des super restaurants, des super cafés, vraiment كل خير تاع سيدي ربي. Voilà, la sécurité bien sûr, normal, عادي. Voilà. Ça fait plaisir. Donc le premier port d'Afrique, port الاول في افريقيا، راه هنا في طنجة، وعندهم TGV وشركات يجوا، ومليون سيارة داروها. كم تسمعوا ولا لا؟ 1 million de voitures يبيعوها الخارج، مليون. تعرفوا مليون؟ ماشي 100,000، ماشي 200,000، مليون، 1 مليون. راكم تشوفوا قهوة. السلام عليكم اختي، لاباس؟ الحمد لله، الله يهنيك. Voilà, ça travaille قهوة. وفي وهران كما قلت لكم الصباح 25,000 برك. Voilà، ديروا la comparaison. هاكم تشوفوا les caisses automatiques, le parking. Voilà, normal. شوفوا القهوة كي دايرة، شوف. Voilà، كلشي ابيض. Ça fait plaisir. Voilà، لازم كاع الشمال افريقيا ديروا له كيف كيف. ها شوفوا، c'est pas beau ça؟ On n'est pas aux États-Unis, on n'est pas en Europe، رانا في افريقيا هنايا. On est en Afrique. Voilà, ça fait plaisir. Voilà، شوفوا بعينيكم. Voilà، يزيدوا يخدموا، راكم تشوفوا، y a d'autres magasins qui vont ouvrir. Voilà، نقدروا نديروا كيف كيف البلاد، وراه ال problème. راكم تشوفوا مع الدراري هنا يلعبوا، مش عارف راكم تشوفوا فيهم. Voilà، الوالدين في restaurant وعندهم un espace pour les enfants. Voilà, rendez-vous des voyageurs gourmands. Voilà, kids club، kids يعني دراري. حاجة normale. يا الشعب الجزائري، واحد يقدر يطيح بواحد، بصح كي يشوف بعينه ويدير مقارنة هنا يشوف la différence. Alors ماشي نقول لكم بلي المغرب الجنه، bon، على بالكم كان مشاكل كبار، شفتوا واش صرا في الحسيمه مع سي زفزافي ودخلوا الحبس، 20 سنة في الحبس، يعني حاجة خاطره ça va pas. بكري في وقت الحسن الثاني مع داروا واحد الحبس تاع السياسيين، les prisonniers politiques، تازمامارت، فهذه الناس كانوا في 18 سنة، 20 سنه، يعني عندهم les défauts. هذه ما كان ما نقول لكم، هذه bien sûr فيها les défauts بزاف، ولكن يخدموا، فهمتوني ولا لا؟ C'est des travailleurs، فهمتوني؟ يخدموا. هاكم شوفوا la marina، شوفوا بعينكم. Voilà. C'est très joli, hein. C'est très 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 joli. Voilà، رانا باغيين بلي وهران ولا عنابه ولا نعامه ولا تمرست ولا غادي يكونوا كيف كيف. Voilà، très joli, très propre. راكم تشوفوا les barrières de sécurité، كلشي. Tout est propre. Voilà، شوفوا بعينيك. ياه، ما راناش بعاد، on est tout à côté. ها شوفوا بعينيك. Les barrières de sécurité، القهوه، la sécurité، الحشيش partout. على بالكم، شوفوا القهوه، شوفوا كي يخدموا، شوفوا les arbres، شوفوا. Voilà، نستعرف بك. Voilà، ça fait plaisir. Le parking، يقول لك البلاصة شحال فيها؟ بقات 217. راكم تشوفوا بعينيكم، parking 217 places. شفتوا؟ ينقي كل شيء bien comme il faut. رانا باغيين باللي في البلاد فاني تكون القهوه. Voilà، شوفوا بعينيكم. Voilà، la sécurité هنايا normal. السلام عليكم خويا. Voilà، و les bateaux هنايا، راكم تشوفوا بعينيكم. Voilà، ça fait plaisir. علاه ما نديروش كيف كيف البلاد؟ علاه؟ لماذا ما نديروش كيف كيف؟ البترول، الغاز، الفلاحه، الفوسفات، عندنا كل خير تاع سيدي ربي. علاه ما نديروش كيف كيف؟ le problème، شفتوا الشعب الجزائري، la prochaine fois كي تعكروا المغرب لازم تشوفوا بالدليل، شوفوا بعينيكم واش كاين. Oui، خاطرات المغرب ديكتاتوريه تاع الصح، كيما قلت لكم، زفزافين دخلوا الحبس sans pitié 20 ans، تازمامارت بكري. ولكن اليوم كي تشوفوا بعينيكم، ها بلا ما ديروا لنا ايديولوجيا ولا، شوفوا بعينيكم، هم يخدموا، هم يخدموا. C'est des travailleurs. Vous voyez ou pas؟ C'est des travailleurs. Voilà، ويخلوا الناس يديروا استثمار normal عادي. راكم تشوفوا، pourtant هنا ما كاش بزاف les touristes في طنجه، هنايا ما كاش بزاف، حاجة قليله par rapport à اكادير ولا مراكش. Donc راكم تشوفوا هادو كاع مغاربة هادو، normal عادي، عائلات، les jeunes، normal، ما كان لا دبزه لا حس لا والو. Voilà، شوفوا القهوة كي دايره. Voilà، les restaurants superbes، ça fait plaisir. Voilà، هذا هو ال message تاعي تاع اليوم. شوية نديروا اليد في اليد، ديروا اليد في اليد. ليه؟ لازم نديروا اليد في اليد، توانسة، مغاربه، جزائريين، موريتانيين، ليبيين، ديروا اليد في اليد. Il faut que نسقموا كل واحد. Par exemple حنا par exemple عندنا تجربه par exemple في البترول، نعاونوا المغاربه، التوانسه، الموريتانيين. هما par exemple هنا في المغرب عندهم تجربه par exemple في السياحه، في الفلاحه، فليعاونونا. Par exemple التوانسة يعرفوا par exemple في la finance، التكنولوجيا، فاني يعاونونا. هي رايحة دوكا دوكا، حبه حبه. شكون اللي ما عندوش ال défaut؟ حنا ما عندناش ال défaut، المغاربة ما عندهمش ال défaut، التوانسة ما عندهمش ال défaut، الليبيين ما عندهمش ال défaut، الموريتانيين ما عندهمش ال défaut. بصح لو كان نشوفوا ال défaut تاعنا ما نديروا فيها والو، على بالكم نبقاو كل واحد وحده. شوفوا اوروبا، 27 دولة ولات قوة عظيمة في العالم. لازم حنا ثاني كيف كيف، رانا خمسة، نتفاهموا في شمال افريقيا ونديروا حاجة مليحه، نحلوا الحدود. المشكل تاع المخدرات فاني نهضروا عليه parce que مستحيل ما نخلوا الشبيبة تاعنا. السلام عليكم خويا. Je vous reconnais, vous êtes algérien et comment dirais-je, j'approuve toute votre démarche intellectuelle qui est détachée, qui est désintéressée C'est et gentil. Qui fait que ça fait plaisir de trouver de l'autre côté des gens qui comprennent, qui sont justes, qui sont équitables et qui ont le sens de la justice et le sens de l'équité et le sens de l'histoire. L'histoire, on n'invente pas, on ne décrète pas l'histoire, notre histoire. Il y a l'histoire qui existe et c'est factuel. Et on ne peut pas du jour au lendemain dire, ben, on a toujours raison, on est les plus forts, on est etc. C'est stupide, c'est contre-productif, c'est un nationalisme de bas étage, c'est quelque chose d'ancien, quelque chose qu'on ne reconnaît pas. Et Faut je ne qu'on soit comprends ouvert. Voilà. Ben, je trouve que normalement, les gens, il y a des gens, il y a des intellectuels de tous les côtés. On ne doit pas. Et dès qu'on touche à un truc, ah, il est anti, il est anti, il est antinational, c'est un traître, c'est un vendu. Ouais, يخلطوا كل شيء. يخلطوا كل شيء. Le vendu, qu'est-ce que c'est que le vendu؟ Moi, c'est des vendus. Déjà dans l'histoire, quand on voit tout ce qu'ils ont, des trucs factuels, moi, je ne vais pas te donner de nom, mais Allez, c'est allez. Des vendus. Ce sont des gens qui ont vendu leur pays, qui ont vendu leur âme, qui ont, par principe, ont laissé le peuple de côté. Et quand on voit la réalité, on a beau dire, ouais, que ديما يقول لك ah المخزن، ah المخزن، c'est un stupide. شنو المخزن بعدا؟ Vous êtes des stupides. Soyez factuels, regardez les faits tels qu'ils Il y a sont. Des défauts partout. C'est ce que je disais justement. ولكن dès qu'on prend parti, qu'on défend l'autre côté, يقول لك, ah c'est des vendus, c'est des traîtres, ils sont vendus, ils sont payés, ils sont soudoyés. اش من soudoiement؟ واش عباد الله ما باغيش يفهموا هذا الشيء؟ واش عباد الله les gens sont, l'Allemagne a fait la guerre à la France, Et ils ont 7 millions de de morts, morts, et maintenant il y a la coopération, il y a l'ouverture d'esprit, ويتفاهموا، il y a le win-win, il y a le win-win. عباد الله ما باغيش يفهموا هذا الشيء. كل واش واحد الناس- يربح، كل إيه، واحد كل شيء يربح. يربح. لا وكل لا nationalistes étroits, ils ont étriqué. Non, حنا قاره، حنا قاره، شنو قاره؟ C'est quoi قاره؟ حنا l'histoire، حنا en train de comment dire, de se gonfler de choses stupides. ما فهمتش انا دوك. Il faut être ouvert. Parlez-moi de Tanger. Comment ça se fait Tanger s'est développé كيما هاك؟ Voilà, comme ça on va parler positif. Ville qui au début était une ville internationale et qu'elle a profité de la proximité d'abord de l'Espagne, qui a eu des gens aussi qui, bon, parce que déjà de l'autre côté on dit ah c'est la drogue, ah là là, ouais, ما كاينش la drogue هنايا. ما راناش في الريف. كتهضر وحنا مع من كتهضر؟ واش عباد الله، ah non, c'est l'argent noir, c'est l'argent de blanchiment, c'est beaucoup بالكحل. Il y a eu des gens, bon, on a vu aussi qu'au niveau de la ville, moi j'étais en 57 58, الوالد الله يرحمه, il était ici, il travaillait ici, c'était une ville qui Donc était vous êtes internationale. Hein. Hein؟